ايه هي الشرايين التاجيه؟ الشرايين التاجيه هي عباره عن شبكه شرايين بتغذي عضله القلب، وهي اتسمت الشرايين التاجيه علشان تعتبر تاج على القلب، ودي هي طبعا بتوصل الدم لعضله القلب. لما بتحصل مشكله في الشرايين التاجيه، وهي مثلا بيحصل ضيق او انسداد في شريان او اكتر، او ضيق متعدد، وده طبعا بنشخصه عن طريق اولا الشكوى بتاعه المريض بيشتكي من نهجان او الم في الصدر، ممكن ذبحه او جلطه على القلب، وبالتالي بيتجه لدكتور امراض القلب عشان يفحص ويعمل له الفحوصات المطلوبه، منها طبعا واهمها هي قسطره القلب، هي اللي بتشخص لنا الضيق في الشرايين بدقه عاليه. نتكلم طبعا على علاج المشكله في الشرايين التاجيه، هي ان احنا بيتعمل توسيع بالقسطره والدعامات، او ان احنا بنعمل عمليه قلب مفتوح او قلب نابض. فكره العمليه نفسها هي ان احنا بنعمل وصله او كوبري للجزء اللي فيه الضيق. طبعا احنا ما بنغيرش الشريان التاجي، لان في ناس معتقده ان احنا بنغير الشريان ونحط شريان تاني، لا، احنا بنعمل وصله او كوبري على الشريان اللي هو موجود، بحيث ان يوصل الدم لعضله القلب بكفاءه عاليه، والمريض يرجع لحياته الطبيعيه. شكرا.